الطريق كيفاش عامله. حنا وصلنا عند خي علي. شنو فيها اليوم اخي؟ اخي انت كتشوف. مغامرة. على غفلة مع 12 ديال الليل كنفكروا في شي فكرة صدقتنا خارجه. صافي. كنا مشينا. عوالين على الكوف التحتية قريبه، قالتنا واحد المخيخ ديالنا زيد طلع فوق الزرقاء. السلام عليكم اخوتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله الوجهة ديالنا هي جبال ما وراء الزرقاء في تطوان، ودابا تكون انطلاقة مع 6 الصباح. خليكم معنا تشوفوا الاجواء كيفاش هيدوزوا. هاد الخرجه هادي جات على غفلة 12 الليل، فكرنا فيها قلنا علاش ما نمشيوش، وحنا ماشيين. رينكون مشينا بواحد الوتيره منتظمة، ودابا حاليا شهدنا في الطريق بزاف د الاحداث، منا بزاف د الروائح اللي الصراحة ديال الطبيعة ما شميناهمش من الاعوام شحال. الله يا صاحبي، الطريق كاملة قراعي الزجاج، ها اللي مهرس، ها اللي باقي معوض كيتسنى شي طوموبيل تضربو. او بس كو ضربنا قل صاحبي، ضربنا شي ساعة التوقفات ديال قراعي الزجاج. الله اخوتي، وشربوا في اتساع. ودابا كنكونوا حنا في الرينكون، وباقي ان شاء الله تطوان، تطوان الزرقاء. وخليكم مع مجريات الاحداث. جبرتونا دابا وصلنا لتطوان، غنتقداو شي حاجة ان شاء الله ونكملوا الطريق ديالنا. حانوت. شي حركة شي حاجة. ما كاينش. تنخلعت واحد اللقطة ما هي قليله. دابا كنكون وصلنا للزرقاء، باقي تبعانا واحد الطريق واحد 45 دقيقة هيداك، غنمشيو لواحد المنطقة اللي جات مورا عين الزرقاء اللي معروف. دابا كنكونوا خوتي وصلنا للزرقاء، المنبع عين الزرقاء اللي معروف عند كل شيء، وها هو كيفاش رجع دابا. كما كتشوفوا الاصلاحات وداكشي كلشي جاري به العام. الله ما يصبغوش داكشي بالزرق عاود. كيقولوا ان شاء الله دخول الصيف ديك شهر 7 تكون مكملة ان شاء الله. دابا تبغي حتى الطريق مهرسه الليل. دابا كنكونوا حنا طلعنا من الطريق اللي جات كدي فوق الزرقاء، ها الطريق الزرقاء، حنا طلعنا من الطريق هادي، الطريق هادي عاد كاين سويسرا والاماكن اخرين متميزين اخاي، ماشي كل دار باللون، كاين بهم وحدين في دابا كتكون بقاتنا الا مسافة قليله ونوصلوا للموطع ديالنا، بقاو معانا. حنا باقي جاي. يا ها هو مازال. وقيل طريق صراحة صعيبة، ولكن حنا نشوفوا واش هاد الساهل ولا لا. خليكم معنا. شفتي اخاي عبد المنعم اش تما؟ ها؟ اذا هذا هو المطار اللي خصنا نهاودوا له. اذا الماء نقص واخا وصافي وصافي، ما عندناش من نهبطوا، خصنا نهبطوا من الجهة اللي من تحت. كما كتشوفوا الطريق كيفاش عامله، ودابا كنكونوا قلنا شوية. دابا كنكونوا وصلنا لديك الموطع اللي وعدتكم به، ها هو، خليكم معايا. خلينا. ولا حمقى، ولا حمقى غيموني، ما عرفتيه ولا شو غتنقص، غتوصل له. زيد، جوج، ثلاثة. حمقى ياك. تيمشحر. باذن الله. مستر. ها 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 ها. عرفتي شتيتو الماء وبزاف اكل. ماء الطبيعة انتم نقي 100%. بسم الله. الحمد لله. هذا هو موقع اخوتي اللي بدنا نشاركوه معاكم وقولوا لنا واش يستاهل ولا لا. وهذا الوقت هذا الموقع هذا من احسن جوده في الشتاء. اما دابا جينا لقينا بلي ما نشوف شي حاجه، ولكن باقي الخير تبارك الله. وكان كنظن شهر 6 ما يبقاش هذا الموقع هذا الى العام الماجي ان شاء الله. قبل ما تمشيو ما تنساوش like و subscribe. تحيه لكم.